هاي شنو؟ صار حار كلش. شوف شوف، يفور يفور. اليوم وصلني الاكل الجيش الامريكي، رقم التسلسل 14 قدامكم، وهو حلال حلال قدامكم. وجتنا هاي ويا الوجبة هاي، بعدين نفتحها. هذني نوخرهن، ما لنا دخل بيهن. وهذا الچيس مال عصير، قالوا هيك افتهمت. وهذا تحمي بيه، يمكن تحط heater. شلون ال heater؟ خلي بيه هذا. هذا يتخلى بيه ماي. اضيف له ماي يعني؟ اي، هاي تخلى بيه ماي وتضيف له. هاي اكسسوارات مالت الاكل. اي، وهاي الكرتونه تتخلى بيه هنا. اي، لان يصير حار. okay، وقرينا ذني، هذني مالت الريوق، وهذا مال الغداء هذا، وهذني مال العشاء. خلينا نشوف نشيل منه. طبعا هاي خليتها بالكرتونه وراح افتحها من هنا وراح اعبيها مي. أوه. هذا مي بارد خليت، شوفوه هو يحمي. بس نضيف، خلي هذا مال الغداء. هسه راح اسده، هسه راح تسمعون صوته، راح يفور. شوفوا، يبقى واحدة يفور بماي بارد. شوفوا الماي بارد مجرش، بس هو يفوره، خليه كلش حار. بين ما يحمى هذا راح نفتح ذني نشوف ايش بيهن. هذا قمر الديمة، تمر هند. خلينا نفتح بعد هذا نشوف. كعك هذا. بسكت طيب والله. طبعا هذا طيب البسكت والله. هذا البسكت يمشي. هذا ما diet. هاي زبدة فول عادية هاي. حطها فوق البسكيت. جيب. هسه خلينا نفتح ذني نشوف شنو. هذا شاي يمكن، هذا ملح، هذا شكر، وهذا انا ما اعرف انت ترى، وهذا ما ادري شنو، وهذا كنينس. شوفوا شوفوا، هذا كنينس تمسح بيه يا جايف. يا هاي شنو؟ هاي شخاطات، حاط لك شخاط. وهذا علج، هاي خاف بالجيش. مجال خوي، خلينا نصور برا السين، بس خلينا نذوقه. شلون كاكاو هيجي. هسه نسده نخليه ينخبط شوي. طبعا بين ما ذن الاثنين يستوون ابقى اجرب هذا. هذا نفس طعم كباب الحج تقريبا هيجي. لا والله بس كلش طيبة. هاي يمكن فواكه مجففة قالوا وياها مكسرات، طيبة. هذا بين ما يفور، راح نشوف هذا نجربه. جبت glass. هذا يوم حثل كله. لا لا. فوطه فوطه. ايه. هاي الخاشوقه كان. افتح الخاشوقه ابو فلاح، افتحها. كاكاو هذا بس. اي حبيبي. حبيبي الشوكولاتة هاي. winner winner، هذا ال winner بالربع نفسه. نفسه؟ والله. ابو 3000 ونص صار، مو بربع. لا، عقب الربع. جبت ماعون على مود افتح هذا. شوربة هاي والحسين شوربة. هاي باستا. باستا؟ باستا؟ كا باستا غير بيها معكرونة، وين المعكرونة؟ هذا هاي المعكرونه، هاي القصاصات. باستا. هاي مو طيبة إيه. لا مو طيبة. والحسين تلعب بالنفس ذوق. يعني شوفوا هاي بالاخير بقت بس هاي الوجبة عندي، راح نفتحها وراكم اياها. هاي ليفه، سبحوا بيها الجايفين، سبحوا سبحوا سبحوا.